اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. إلهنا إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، والأموات. اللهم اغفر لمن صام وقام معنا في الأعوام الماضية يا ذا الجلال والإكرام. إلهنا وسيدنا ومولانا، أنت الذي تسبح لك السماوات بأفلاكها، والأرض ومن فيها، والحيتان في بحورها. أنت الذي سجد لك سواد الليل وضوء النهار، والفلك الدوار، والبحر الزخار. إلهنا إلهنا، لا تنام ولا تنسى، لا تموت، والجن والإنس يموتون. إلهنا، يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، يا من هو بكل شيء عليم. اللهم إنا نشكو إليك قسوة قلوبنا، اللهم إنا نشكو إليك قسوة قلوبنا، اللهم فأصلح فساد قلوبنا، أصلح فساد قلوبنا، أصلح فساد قلوبنا، يا ذا الجلال والإكرام، يا رب العالمين. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، واستر عيوبنا. اللهم كما سترتنا في هذه الدنيا الفانية، فاسترنا مرة ثانية يوم العرض عليك والوقوف بين يديك يا رب العالمين. إلهنا، وجهك أكرم الوجوه، أنت ملك الملوك، يا من له الملك يوم الطامة، يا من له الملك يوم الحسرة والندامة. إلهنا يا ملك يا قدوس يا سلام، اشتقنا لرؤيتك، اشتقنا لرؤيتك. اللهم لا تحرمنا رؤيتك في الجنة، أرنا وجهك الكريم في الجنة مع آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأحبابنا وزوجاتنا وذرياتنا، يا ذا الجلال والإكرام، يا رب العالمين. إلهنا لا تدع، إلهنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته،
شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مستقيما إلا ثبتته، إلا ثبتته، إلا ثبتته، يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين، إلهنا وسيدنا ومولانا يا حبيبنا يا الله يا الله، ما خاب من دعاك بي يا الله، وما خسر من رجاك بي يا الله، وما ندم من سالك بي يا الله يا الله، من كان من بيننا من الرجال والنساء كتبته عقيما، اللهم إنا نسألك له الذرية الصالحة، اللهم ارزقه الذرية الصالحة يا رب يا رب يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر إخواننا المرابطين في الجنوب. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، أرهم الحق حقا وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل باطلا وارزقهم اجتنابه. اللهم هيئ لهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتحثهم عليه يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد.